مرحبا واهلا وسهلا فيكم اليوم بفيديو جديد. اليوم حابب اعمل فيديو قصير، اجاني وبحرا صار لي فترة عم صمت فيهم 5 كبسولات، بوحدة هون، بوحدة هون، 5 صناديق، وبوحدة من هي كمان، وجمعت 210 VS token، فحابب افتحهم سوا معكم. فتعال نشوف. اول وحدة اورجوت، سيء. سوراكا عندي 90 blue essence كالعادة. اللي بعده ووكونج، بس وحدة مو مشكلة. اللي بعده تويتش، ممتاز، هاي كمان mastery 7. اني يمكن عندي. اللي بعده ناسوس، عندي mastery 7 already. طارق مالي شايفين. كيل، 270 حلوين. سيجواني، مو مشكلة. اللي بعده نونو، بارد مسيء. بريتس كرانك، يمكن عندي السبعة ولا 6، هلا بشوف. ايموتس، ما بعرف اذا عندي هاي ولا لا، بس ما بظن. لا ما بظن. اللي بعده كيندريد مسيء. رينكتون جيد جدا. اول صندوق skin لراكان، okay. شو بدي فيها هي انا؟ اللي بعده مرحبا. اوه challenger اري، يعني يصير عندي اري بشتري هذا ال skin. اخيرا gemstone، بدي 10 مشان فين skin. هيكاري ما بلعبه، اليستار ما نفس الشي. اني كوغما وداريوس، وحتى داريوس ظريف. يا هي هي بس وال واحدة واحدة بس. هات بقى نعمل craft او forge. كم فتح فيها الصناديق. مورجانا حلو، عندي اياها وعندي 1440. شكله واحدة مرتبة. اوه طلع لي صندوق قلب الصندوق. شيفانا ما عندي اياها، ومفتاح حلو. فاروس، okay. كبسولة شو اسمها هي؟ honor level 5 لكان. ديانا مو سيئة. 5 مفاتيح. جراي واريك حلو. skin permanent، هاي skin جاهز. wow اخيرا skin بدل shard. والله بدي شيك اثنين ثانيات، ما انتبهت اذا shard ولا skin. شنو اشتري؟ جيب وحدة wolf، شوف شو وضعها. وحدة ليون. قديش بقى معي؟ 50. 80 80 ما تنجابوا. icon مالي شغل فيه، مفتاح مالي شغل فيه. ايقونات عندي كتير، هدول ما تنجابوا معك. ما نعمل واحدة من هي. اها okay. وبقيان معي 10. ما فيني اساوي ال10 كلياتهم فرد مرة. صح والله منيح. ولا لا، واحدة واحدة بساويهم بعدين. نفتح Lion Orb. Project Ash legendary skin shard على الغلاظة، بس بنجيبها مو مشكلة. gemstone تاني، لا هيك كثير. Wolf orb كنا على الغلاظ، ما لي في هذا، ما بحبه. ضياعة. مو مشكلة، ناخذ فيه blue orange essence. وتكون شو حيجينا هلا؟ Wow دقينا. وهي نكملهم، كملوا انا بعدين نشوف. هون صار لي 3 plates، بكفينا وحدة، نبيع هاي، قصدي ثنتين، 6 و7 يعني. أول مرة أول shard لديانا، كيل، كندريد، ناسوس. أنا 7 فما بعتازه، mastery 7 يعني. تنتين رحلتين دي بيعوا 90 فما محرزة خليها. رينكتون حلو، سيجواني خليها، سوراكا أنا 6 وبدي واحدة للسبعة فأبيعها 90. تارك خلي، ترندل نفس الشي، تويتش 6 و7، أورجوت اشتريه و6 و7 بس أنا ما حلعبه. بكفي خلي واحدة إذا حبيت تجي اشتري شي مرة. وهي ووكونج، شوف بقى هون هذا skin جاهز، هذا ال shard ما لي شغل فيه. Shard بس ما عندي 675، والله منيح مو كتير. راكان نفس الشي ما عندي اياه. بليتز 1050، عندي skin بشع شوي بس ما بلعبه كتير فبخليها بعدين. اش wow 1520 نكبة والله، بس كمان ما بلعبها فخليها لبعدين. مورجانا ما عندي skin إلها فنشتريها. وهي شيفانا shard حلو، ما جانا ولا words. ايه سكنات اللي عندي اياهم؟ عندي هي لآش وهي هي لأليستر، هي مورجانا، وهي تاع بليتس كرانك. Okay okay، وهيك فيديو اليوم بكون خلص، بعتقد ما في شي تاني ساوي. فشكرا على متابعتكم، بشوفكم بفيديوهات تانية، مع السلامة.